نفتح الدبل اللي ما يفوز علينا يا ويلي. شوفي ما عندكمش قلب 10 جايز، قلب ابو 10 يا ويلي قلب. يلا وين اللي عندك؟ يلا ايش دخل؟ شب ما لا مش دخلني بيهم خير، فوز عليه، لا تظلين ما يدخلك بس تسولفين. فوز عليه زياد. ليش يجي يروح التربل؟ زياد سريع راح التربل يا اخوان، والله نقدر لك. حاي محمود النقاش يا عين اخوك، الله يحفظك. شكرا، الله يكثر خيرك. محمود شباب اول جوله مطفر مثلك مثله طفر فقر. احنا فقر، احنا مطفرين والله اخوتي، وكفوا منهم والله يرزقهم. ابشلك العبي توني فاتح انا، يدخل لي زموج شيروا اللايف الف الف شباب توني فاتح ويا محمود النقاش. بسم الله يا رب. اللهم رب اتكلنا عليك يا الله يا رب. توفيق شير كل الشير. محمود النقاش واحلى متابع، حيك والله اخ عزيز، الله يوفقك، تستاهل متابعه. الله يوفق شباب، ويا داعميني نحكمها. حي ارحب يا محمود، ارحب اقوى وياه. يتفتح جاهز رحت للاحكام. طارق انت ولا عندك؟ خيركم المدرسه. انفتح الدبل عندك. نفتح اكبر دبل احنا، بعينك اخذها. بس ما شفت مستوى، ما شفت لك مستوى، فتحتي الدبل على الفاضي. ولا مستواي والله، تاج على راسك. محمود شكليته. حيكم يا عين. تعبتي روحك على الفاضي يا الفقر. لا ظليت مضرطين فقر والله. هيك لا هيك على العبي. شوفي العب وياش تسكير ملف، الحكم شاور العبي. اتحدى ما تشوفيني انا هم ما اشوفك، على اساس انت عندك مستوى المتهالكه. يلا فوزي. وليد الكردش هنا، حيك حي وليد يا رب. شباب طببوها شاور عنوديه. شباب شاور ما تروح، نضيف الداعمين نقول يا رب يا رب. نتكل على الله، كل تكبيس وشير، كل تكتب يا رب، وماكو احلى من هاي الكلمه شباب. وان شاء الله فايزين. واحد عراقي الاملح. حي خفت مني مو خفتيه؟ مين انت عشان اخاف منك؟ تاج راسك انا ملك البرنامج، عينك بالسكور باوعي. انت واحد حيكم. انا ما بعترف والله راح تشوفين السكور يجيب الله مطر. خاف لا ببالك ما عندي داعم، تراني ملك. شباب جيبوها داعمين يسووا اخر ثواني نحكمها. شباب حرامات اخر ثواني اضرب. جهزوا ابد للشاور. شاور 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 هيك شريد ثير الذبين والنوب. ارحب بنت البصره. شباب داعمين حرامات اخر ثواني. نور حيك يا نور. الجناب حيوا الجناب كلها، حيوا الجنابيه والنعم منك يا عين اخوك. احلى متابعه والله، بطله ورفعت راس. وياها اسكت ايش بيك؟ اسكت. لا شباب ويا حرامات اخوان داعمين حرامات. والله لا يا شباب والله حرامات. نوره يا عين اخوك والله حرامات. شباب سير مع بعض جوله حرامات. تعي لعبي، تعي العبي لا شردين. شوفي انا فقير ما ادري شنو هاي السوالف، ما جهز روحك الحكم. الطبين لو انت اليوم بشاور لو انا شاور قدام هذول متابعيني. يلا العبي. انا مسودن واللي ندق بيه دق دق. شدوا شير يلا. خلي عندك اشوفهم داعمين. 1-7 يدقها. حيك نور اضربوا يا نور. سيوف وبطل عافيه نضيف الداعمين. والله هسه يجون داعمين اخويا عندنا ان شاء الله. عليكم السلام حيدر ويلكم. طحين الهمه. اسمعوا ليك تنيح مصابر قاعد على الكرسي. هذا الكرسي اليوم ما خليك انت والكرسي دقلات تلعبين. يلا شقلمبه شقلمبه. جهز روحك الشاور باوع عليك بالسكور. داعمين واحد يجيبها 7. ارحب يا روحي دمار لك. حيك يا قلب الله يسعدكم يا الله. شباب اللي عندك اذا بيهم كفو وزن ما يردني. شو عم يحكي جايز عندي 600 شخص في اللايف، الكل يضغط على صورتي 3 ضغطات.
ايش رانا